أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. الله ما شاء الله. जागने का सबूत दें। सुभान अल्लाह। लगे करें। اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ما شاء الله. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما شاء الله. يا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ما شاء الله. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان
والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين